شركة هندرين مسوين مباراة فريق رستان ضد فريق الشيخ مصطفى. زين، او انا لازم العب، ما ابيها كل مجال. ليش؟ لان انا لاعوب، انا لاعوب، يعني انا لاعوب، انا متاكد من نفسي، انا لاعوب. زين، انا لاعوب. ولك ظاهر يا الواو اليوم تلعب، لك وينك وين اللعيب؟ رجليك اثنيناتن يسر، ولك انت مال طوبة. اليوم شوف شو اسوي بيك يا ظاهر. ها ولك، ابو حميد، ها ولك ايش قاعد تسوي؟ جاي اسيطر. متى عينك انت؟ ولك رجليك اثنيناتن يسر، ولك انت مال طوبة انت. انا عندي لعبه مباراة، ولك وين ما اروح لاحقني. عندي مباراة شركة هندرين، رعاية شركة هندرين، رستان ضد الشيخ مصطفى. ايه، تتوقع انا يا من راح العب؟ ويا من؟ والشيخ مصطفى. عافية. ايش عبالك؟ يعني نروح لبغداد؟ شنو الدور؟ شنو رستان؟ شنو هون؟ عندنا الشيخ مصطفى فنان. هيجي. ايش عبالك؟ وانت جاي هناك تشارك. شلون؟ انت شنو ابويا ميسي؟ ها؟ ميسي الجبار انت. وين راح تروح؟ ها؟ بعد وين راح تروح؟ وين تروح؟ راح تروح شنو؟ وين تروح؟ شنو؟ ها شنو هاي؟ عبالك؟ لا والله. والله شو تخرج صغير؟ ولك انت حتى لهنا لاحقني. ظويهر. ابو احمد. خوش. انت هسه تروح لبغداد تلعب. تروح لبغداد العب مباراة. خوش، انا ما عندي مشكلة. خوش. اخذك يا ابو الويو. ايه. اخذك يا اهم يا مصيول. اروح وياك. اروح وياك واخذك بالسيارة. خوش. بس تدبرها هناك ببغداد، ولك يضحكون علينا اهل بغداد. انت من النجف؟ ايه. ولك انا مارادونا، العالم كلها تعرفني. شنو هاي؟ والله. خل نشوف. يلا. يلا. تستحق يا مصيول الواحد يلعبك ببغداد. والله يا عم تستاهل. فحص مو؟